شايفين ما شاء الله عملنا احلى كيكة بمقادير بسيطة واقتصادية، وعايزة اقولك بجد روعة خطيرة. اللهم بارك، لو جربتيها مش هتبطلي تعمليها من جمالها بصراحة. تعالوا نشوف بقى احنا عملنا ايه ونبدأ في المقادير بتاعتنا. انا معايا بيضتين بقى بدرجة حرارة الغرفة. اهم حاجة المكونات بتاعتنا كلها ما تكونش ساقعة عشان الكيكة تطلع ناجحة معانا. تمام. حطينا البيضتين، هنحط عليهم نص كوبايه من السكر، واحط عليهم ربع معلقه صغيره خالص من الفانيليا السايله. مش عندك فانيليا سايله هتحطي 2 باكت فانيليا باودر. هقلبهم بقى كويس جدا لحد ما المكونات كلها تختلط ببعض كده والسكر يدوب، وهنزل بقى بكوبايه الا ربع من الزيت. هقلبهم برضو كويس جدا مع بعض، وبعدين ننزل ايه بعصير البرتقال الفريش. مش عندك بقى عصير برتقال فريش هتحطي لبن عادي، بس طبعا الايام دي كلنا عندنا برتقال، فالبرتقال متوفر كتير يعني ما اكتره. هقلبه بقى كويس جدا كده مع بعض، وبعدين ننزل بالدقيق. اهم حاجه المكونات السائله كده نخلطها كويس جدا مع بعض عشان الكيكه تطلع ناجحه معانا. انا معايا كوبايه ونص من الدقيق، نخلهم كويس جدا وحط عليهم باكت بيكنج باودر ونخلاه، وهقلبهم بقى كويس جدا مع بعض. اهم حاجه بقى نخلط الدقيق مع المكونات السائله كويس جدا مع بعض. انا هقلبهم بقى كويس جدا، بس الزم تكوني ماشيه في اتجاه واحد. هنا المضرب كان عمال يفك مني، بس قلت هكمل يعني هكمل، مفيش حاجه هتوقفنا. شايفين ما شاء الله كده خلاص بقت تمام جدا معايا. هحط لها بقى خطوه كده بسيطه، بغض النظر عن المضرب اللي عمال يفك يعني ما تاخدوش بالكم، اعملوا نفسكم مش واخدين بالكم. تمام. هحط لها بقى معلقه قشطه، بجد بجد هتخلي الطعم روعه. انا شايله القشطه دي من وش اللبن، كانت موجوده عندي اصلا. فحطيتها بقى على الكيكه كده وهديها تقليبه. عايزه اقولك بجد بسم الله ما شاء الله، خلت الكيكه في حته تانية خالص. بس اول ما اقلب القشطه كده واحس ان هي اختلطت خلاص بالمكونات كده، خلاص كده تمام معانا. هنحطها في القالب بتاعنا بقى. عايزه بجد اقول لك اللهم بارك، القوام بتاعها روعه والكيكه بجد روعه. انا بقى معايا القالب بتاعي ده دهنه، بديله دهنه زيت كده عشان الكيكه بتاعتي ما تلزقش. وعموما اصلا النوع ده مش بيلزق فيه حاجه، بس انا بحب ادهنه احتياطي برضو. تحسوا ان انا برسم في لوحه، والله زي ما يكون كنت فرحانه كده وانا عماله رايحه جايه كده بالفرشه. كده خلاص بقى هنزل بقى بالخليط بتاعي بتاع الكيكه. شايفين اللهم بارك روعه. طبعا اهم حاجه الفرن بتاعك الزم يكون ساخن قبل ما تبداي في الكيكه. يعني قبل ما تشتغلي في الكيكه بتاعتك تكوني مشغله الفرن، عشان الكيكه لو دخلت على فرن بارد هتبوظ منك هتفشل. الزم تكون داخله على فرن ساخن درجه حراره 180، رف ووسط. كده خلاص تمام معانا بقى. بعد ما تخرج هوريها لكم. وبكده ما شاء الله الكيكه بتاعتنا جهزت وبقت تمام قوي. شايفين ما شاء الله. عايزه اقولك بجد روعه والله العظيم، طالعه خطيره جميله جدا. بجد طالعه هشه وحلوه جدا، ومعلقه القشطه فرقت فيها جدا مخليه طعمها كده في حته تانية خالص. يلا بقى، لو مش مشتركه في القناه تشتركي وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وتعملي اللايك الحلو اللي بيفتح النفس والتعليق. يلا اقول لكم بقى دمتم سالمين حبايب قلبي.